السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أهلا بكم في قناة ابتكارات وأفكار الخبيري. النهاردة جايب لكم فكرة جميلة جدا، فكرة كولمن للمياه. كولمن هتعمله ببلاش عندك في البيت. تعالوا مع بعض نشاهد الفيديو للآخر، وما تنسوش تدعمونا باللايك بتاعكم الجميل. كل اللي هنحتاجه في فكرة النهاردة بستلة. لو عندك أي بستلة في البيت صغيرة أو كبيرة، ويكون أفضل لو كبيرة. وهنحتاج حنفية بتاعة كولومان. هتروح عند بتاع الأدوات المنزلية اللي بيبيع مفاتيح البوتاجازات والغسالات والكولومان، هتقول له اديني حنفية كولومان صغيرة. تمام. وهنحتاج كوية لحام. لو ما عندكش كوية لحام، ممكن بمسمار سخن نسخنه على البوتاجاز. وهنفتح فتحة في البستلة بالشكل اللي احنا شايفينه ده. ويا ريت تاخد بالك من الفتحة انت وبتفتح. الفتحة تبقى مقاس الحنفية بالظبط عشان ما توسعش منك ويحصل عملية تسريب للمياه. يعني تفتح شوية وتقيس الحنفية شوية. بتركب الجلدة اللي احنا شايفينها دي مكان الفتحة، وبنركب الحنفية. وفي صامولة بتبقى من جوه بنركبها كويس. بناخد بالنا من الخطوة دي كويس جدا عشان ما يسربش مية. تمام. وبنحتاج خيش. كلنا عارفين الخيش. بنلف حوالين البستلة خيش وبنلف عليه بلاستر، عشان الخيش ده بيساعد على ان المية تبقى مسقعة زي ما هي. لو من غير تلج تخلي المية مسقعة. كولمان للمياه هينفعك جدا في اي مشوار، او انت ومسافر او خارج البيت، وبدون اي مبالغ. يعني مش هيكلفك اي جنيه، ببلاش بمعنى صح. بنصنفر مكان الفتحة بالشكل ده عشان تبقى ناعمة وتبقى كويسة ما فيهاش اي مكان اللحام. بنصنفرها كده. كل من هيعجبك وببلاش، ويكون افضل زي ما قلت لكم لو البستلة اكبر من كده. انا حبيت اشارككم الفكرة بستلة صغيرة بالشكل ده. بس انت لو عندك جيركن او جردل كبير او بستلة كبيرة هيبقى افضل. هيكون افضل. يعني كل من هينفعك في البيت وببلاش. ما تبخلش عليا باللايك الجميل بتاعك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وتشير الفيديو عشان يوصل لغيرك. تعالوا مع بعض اسيبكم مع الفيديو تشوفوا الخطوات. خطوات بسيطة وسهلة جدا، وكل من للمياه بدون اي تكلفة وبدون اي مبالغ. مش هيكلفك اي حاجة. ما تبخلوش عليا باللايك بتاعكم والاشتراك وتفعيل زر الجرس. هسيبكم تستمتعوا بالفيديو وشاهدوه للنهاية وتشوفوا الخطوات. خطوات بسيطة وسهلة، وتابعوا للنهاية عشان تشوفوا منظر الفيديو، منظر الكولمان بقي شكله ازاي وبدون اي مصاريف وبدون اي تكلفة. تابعوا الفيديو للنهاية وادعمونا باللايك والاشتراك.